نفهمك، راح نسكنوا عند بنت ميبيتشو. وعلاش؟ بابا روح من فرنسا وجاب صوارد بزاف، على بالك بلي شراو فيلا في Beaumarchais. على هذه ما عدنا نشوفوا فيها. ما تقوليش مبروك عليك. مبروك على ميبيتشو كي راحت من village négro للجنة، اما انت رايح من القربي للقربي. واش ما تجيش تخدم اليوم؟ لا لا، اليوم نهار راحات، اليوم ننظفوا الدار جديدة مع بوي. كاش ما تخدموا انتم اليوم؟ واش وراك؟ روح تريح كي عندك زهرة اليوم. وصفتي دوايا يا ربي، لا لا، وصفتي دوايا، رقدت في فراشي مع جرايا، يا ربي لا لا، اليوم انا. زايد 3000 خرجوا 21.